سلام البنات، شرايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نتوما تشوفوا في الفيديو تاع اليوم جبت لكم فيديو جديده وشابه ان شاء الله تعجبكم، تنال الرضا تاعكم. نقول لكم ديروا لا فيديو تاع اليوم بجام وكومونتير شباب حلو كيما نتوما وكيما العاده. يلا نبداو يا اغلى اميرات في قناتي. اولا البنات جبت لكم واحد الوصفه بزاف هايله، يعني تفكرنا في الايامات اللي ما كاش كاين الكونفينمون ونخرجوا ونشريوها، اللي هي لي ميني دونات. فوالا حندير لي ميني دونات بمكونات باربع مكونات، يعني توجد كاع في المنازل تاعكم، بنينه بزاف. اولا عندي كيلو تاع مدافي، عندي كيلو تاع سكر معمره، عندي زوج مغارف صغار هكا تاع خميره تاع الخبز، زوج مغارف صغار تاع خميره كيميائيه، يعني هذيك نواره. نجيب الريسيبيون البنات كيما راكم تشوفوا، ندفق السكر هو الاول كيما راكم تشوفوا هكا، يعني ندير المواد الجافه هي الاولى، ومن بعد نضيف عليه الخميره الكيميائيه والخميره تاع الخبز. فوالا البنات هذه الطريقه اللي حنديرها لكم تجيك واحد اللي ميني دونات شحال الجو بنان، يعني ولازم تاكليهم سخونين. معروف باللي لازم تاكلي كل سخون باش يجيك بنين. ولا انا البنات نخلط كاع المكونات الجافه في بعضها هكذا كيما راكم تشوفوا، ونضيف عليه هذيك الكيله تاع الماء دافي. ماشي ماء دافي البنات، هذا الماء كان سخون. وعلاش درتو انا بزاف سخون؟ باسكو غنخلي لاباط تاعي تتفاعل. يعني دوكا شوفوا البنات غير درت هذاك الماء سخون تم تفاعلت لي، يعني شوفوها. دوك تشوفوا في الفيديو، يعني هو اللي يهدر وحده. شوفوا البنات كي نبدا نخلط هكذا في المكونات في بعضهم، ها شوفوا كيفاش بدات وحده تتفاعل. بس شنو الماء سخون، وهي عم بالكم بلي هاي ليك. شوفوا البنات هاي وحدها، يعني ما درت والو. بدات الخميره تتفاعل وحدها، شوفوا ما شاء الله عليها. البنات نغطيها مده 5 دقائق ولا 10 دقائق، نتوما واش تحبوا. يعني عندكم الوقت خلوا 5 دقائق، اذا ما عندكمش الوقت يعني خلوها تخمر مده غير تشوفوها طلعت شويه برك، روحوا هبطوا لها وبداو لها. هاي لك البنات كيفاش طلع لي بعد ما خليتها 10 دقائق. ونضيف البنات الفارينه البنات نضيفها بشويه. خدات لي كاس ونص تاع فارينه، نتوما على حسب الفارينه اللي عندكم. يعني انا ما نقدرش نقول لكم الفارينه تاعكم اذا مليحه ولا لا. كان اللي يدير كاس ونص تجيه متماسكه ما شاء الله عليها، وكاين اللي لا يعني على حسابها. هكا البنات شوفوا كيفاش نديرلها، يعني ندخلها الفارينه هكا من تحت ونضربها بيديا، يعني باش تنجح لكم الطريقه. وكي تحطوها في المقله تتقلى لكم تطلع لكم ما شاء الله عليها. فوالا حبوباتي هاي لك لابات كيف كانت بزاف هايله هكذا لازم تكون لكم، يعني حكمه روحها مليح. نغطيها البنات خليها تخمر لمده 45 دقيقه. انا خليتها لهنا ماكسيموم 30 دقيقه، لقيتها تخمرت لي، رحت نحيتها وبديت نطيب فيها. لان البنات كانت تحذف لي المشهد تاع كي طلعت لي تخمرت لي معليش. ولا درت شويه فارينه، عندي الحلال كيما راكم تشوفوا. وجبت هكا ستيمه ودرت فيها بابي كويسونت هكا باش ندير بعديك الحبيبات تاع لي دونات تاعي فيها قبل ما نقليها. عندي لهنا المقله البنات حطيتها تسخن، يعني لازم نحطوها تسخن من قبل باش كي تفوتي تكملي لي ميني دونات تاعكم سمحوا لي تحطيهم ديريكت في الماء في الزيت. فوالا. ولا هنايا البنات حبيت نوريكم طريقه. انا ما عنديش هذاك لومول تاع لي ميني دونات، بعدنا راح نستعمل الكاس والبوشون. فوالا، يعني كلش في دارك، يعني ما عندكش كاع داك السبب باش تقولي يا راسي ولا ما عنديش ديك العفسه وما عنديش ديك العفسه. البنات حليت هكذا العجينه كيما راكم تشوفوا، يعني قيس 1 سنتيمتر ونبدا نطبع فيها. فوالا، ولازم البوشون البنات يكون شويه غامق، كيما الاول اللي استعملته انا كان شويه هابط، ما قدرتش نقطع مليح لاباط تاعي. ملي استعملت الدوزيام هذا اللي تشوفوا فيه وساعدني بزاف. كيما نقول لكم يا البنات وصفه بزاف سهله ورائعه كيما نقولوا حنايا، واقتصاديه ما فيها والو، يعني بربع مكونات بوكا كي درتي كاطو تاع العشيه. شوفوا البنات كيف كنت ندلها باش تطلع لي تولي تعوم لي هكذا على السطح سطح الزيت. دوك لكم في الحبه اللي حنديرها موراها، يعني باش تفهموا مليح. هكا البنات حطيتها وبديت ندردر عليها داك الماء هكا بالمغرف، تبدا تطلع وحدها فوق سطح الزيت و تبدا تتحمر. يعني نقصوا النار، يعني نقصوا النار باش تطيب لكم من الداخل.
فوالا ماشي تحمركم من الفوق تقولوا خلاص طابت، لا لا، لازم تاني تطيب لكم من الداخل. هاوليك البنات في صحن التقديم، هام لي كيطابوا لي كامل حبيبات تاوعي. خدمت لنا البنات الشيكولا البيضاء وخدمت الشيكولا الكحله. فوالا اللي حب الطريقه تاع الشيكولا البيضاء شيكولا عاديه يعني ديك الكحله، تقولي في لي كومونتير ندير لها فيديو خاص ونعاود لها الوصفه. اذا ما حبيتوش يعني ماناش حنعاودها، مانيش راح ننزلها في القناه تاعي، يعني حاجه بزاف سهله وتكون ان شاء الله يا ربي في متناول الجميع وتكون كاع في ديوركم. اولا البنات نبداو، عندي بنات انا ما عنديش هذيك التيب يعني اللي يحطوا فيه شيكولا ويخدموا به، ما لاوش عندي. شوفوا البنات كيف استعملت المغرف عمريها مليح تاع الشيكولا وبداي من الفوق ديري هكا يعني شكل الي روتور، يعني هكا الي روتور بالمغرفه. يعني كيما قلت لك كلش في دارك، ماشي لازم تشري باش ديري، ماشي لازم يكون عندك دراهم باش تشري صوالح حتى الكاطو باش تفرحي بهم عائلتك، لا لا، يعني بابسط الاشياء اللي درته لكم انا لهنايا تقدري ديري كاطو تاع العشيه وتشربي به قهوه انتي ولادك، ولا انتي وعائله تاعك، ولا انتي والاهل نتاعك، يعني بالشكل عادي عادي وتجي بنينه يعني وتحمر الوجه وتجي هكاك ما نقولوا حنايا تكسري بها الروتين تاعك. سختو البنات اللي نضاري يخرجوا ويشرو بزاف لي دونات، قلتلكم انا جبت لكم الحل بين يديكم، يعني سيوها وردوا لي الخبر ان شاء الله كامل تعجبكم، وادعوا لي ان شاء الله كي تعجبكم وتسيو هذه لابات، يعني تجي بزاف بنينه. برك قلت لكم البنات لازم ديروا الزيت يعني تكون بزاف خفيفه، باش ماشي زعما كي تجيكم طيبوها وتجيكم ماشي دها طيبه من الداخل تقولوا بليك ما قاتلناش، يعني نوصي فيكم ونعاود يا البنات. ودوكا لحقنا نهايه الفيديو. شوفوا البنات طبق التقديم جات بزاف هايله، شهيتكم ان شاء الله في الجنه، ان شاء الله قاعد تسيوها وتعجبكم. نحبكم بزاف، تهلاو في روحتكم، سلام.